9:04 الساعة الثانية من كافي شو عبر مونتي كارلو الدولية. نصبح على دودو في الهندسة الإذاعية وجودي أيضا بالتنسيق. 5 دقائق من وقتك. معنا الآن الفنانة من سلطنة عمان السيدة عالية الفارسي. بنقول لها أول شيء يا رضا مبروك، أول شيء صباح الخير وبعدين مبروك. صباح الخير وبعدين مبروك. صباحك سعيد السيدة عالية. صباحكم أجمل إن شاء الله. كيف الحال؟ كيف عندكم كيف ورضا؟ بخير الحمد لله. نحن سعيدين هيك انه تكوني معنا. احنا الجو مشتي في باريس. منيح ما كنتي في باريس يا عزيزتي. واحنا هنا بعد نشتي ايضا. لا عن جد؟ الجو حار جدا. هذا نعم. طبعا نحن نقول لك مبروك لحصولك على الجائزة الذهبية لأفضل موقع إلكتروني بإطار مسابقة جوائز.